عسلامة يا جماعة، إن شاء الله تكونوا بخير. رجعت لكم الشهر هذايا مع فيديو جديدة باش نحكي لكم فيها على مي ليكتور دو دوزيام تريمستر دو لاني 2019. قبل ما نبدا نحكي لكم حبيت نقول لكم انا عملت سونداج على انستغرام باش نشوف اسكو نحكي باللغة اللي قريت بها الكتاب ولا نحكي بالعربي، والبورسنتاج الكبيرة كانت اللي انا لي فيديو نعملهم بالعربي. دونك دوغينافون لي فيديو الكل باش يكونوا بالعربي. سوبوندون نحب زادا نعرف رايكم العباد اللي تتابع فيها على اليوتيوب، اسكو تحبوا نحكي بلغه الكتاب والا ديما لي فيديو سورون ان عرب. دونك حطوا لي في لي كومونتير. وتويكا باش نبداو مع الكتاب الاول. مارغوريت اي لو كولبورتور اوز يو كلير، كتاب نتاع ليلى الصبار. سي لا ليتيراتور الجيريان. حبيت نكمل مع لي الجيريان باش نشوف ديفيرونس اسبي كيما شفت كاميو كيما شفت ياسمين الخضراء. حبيت نشوف d'autres écrivains. Donc الكتاب هذا ياسر تحفون علاش على خاطر يجسد les conséquences de la guerre entre la France ou l'Algérie dans plusieurs aspects. L'aspect الأول اللي هو l'aspect relationnel, que ce soit les relations d'amitié ou les relations amoureuses. هو باش نشوفوها à travers Marguerite ou son mari et Marguerite et le colporteur اللي جاي يخدم عندها. L'aspect الثاني هو l'aspect des relations professionnelles واللي باش نشوفوها à travers le mari de Marguerite et son beau-père كيفاش يتعاملوا مع les Algériens اللي باش يخدموا عندها. En fait les Algériens كانوا يمشيو يخدموا en tant que des يخدموا في الكامباني، يجيبوا مثلا من الجزائر ويجيو يبيعوها. و دونك ديزون كانوا يخدموا عند لي فرونسي، ولي فرونسي اون كونتربارتي كانوا يمشيو باش يحاربوا في الجزائر. دونك من هنا تولدت لا ريلاسيون بين لي ديفيرونس اسبي دو ريلاسيون بيناتهم. الكتاب ياسر تحفون على خاطر اول حاجه سهل، معناتها ليلى الصبار تحكي ان فرونسي تري فاسيل للعباد اللي او سورتو لي ديبيتون. En plus صغير entre 80 et 90 pages، معناتها ça ne nécessite pas beaucoup de temps et ça ne nécessite pas beaucoup d'efforts. و en plus l'édition اللي انا قريتها هي édition Elizade اللي هي ياسر تحفونه. c'est une édition tunisienne، donc واحد باهي كيف يشجع لي المنتوج بلادو. حاجه اخرى حبيت نقولها، الكتاب هذايا خديته من ان كونسيبت بوك اللي هو ان بوك بوكس، كمانجيتو من انستغرام ذا ريدرز اور بوك. حتى نحط لكم الانستغرام تاعها تحت الفيديو. كونسيبت ياسر تحفونه بدا سنه في تونس معناتها في اول العام ان جانفي. جو ريكوموند على الاخر كو سوا كونسيبت كو سوا الكتاب. نتعداو تو الما دوزيام ليكتور. La jeune fille et la nuit de Guillaume Musso. العباد اللي يتبعوني قد يسهل لهم معناتها اللي بداو يتبعوا فيها من العام يعرفوا اللي انا فان ميسو على الاخر. دونك هذا بيا الكتاب اللي هبط جديد ديريكت نقراه. لا جون في اي لا نوي هو الكتاب نتاع ميسو نتاع مناول افريل، خرج في افريل. مالغوزمون الكتاب نتاعو اللي خرج في مارس السنه تم وصل لنا لتونس ومام ماهوش موجود بي دي اف. دونك لا جون في اي لا نوي سي ان رومان دو سسبانس كيما لي رومان تاع ميسو الكل. بديت بحكايه سي لافونتور دو ماكسيم اي توماس اللي لافونتور هذيا بدات بعد 25 ans. علاش؟ ماكسيم اي توماس كانوا دي étudiants ils ont tué leur professeur اللي هو اليكسيس ودفنوه في الجيمناز نتاع ليكول نتاعهم. بعد 25 سنه ليكول قررت اللي هي تعمل غير ميناجمون في الجيمناز. دونك ils risquent اللي هما طلعوا لي ريست دو كادافر نتاع اليكسيس ووقتها يكتشفوا ماكسيم اي توماس. لافونتور ماهيش باش تخص كهو ماكسيم اي توماس على خاطر زاد عائلتهم باش يدخلوا في الحكايه، على خاطر كان عندهم ايد في الجريمه هذيا. خليكم تقراوا الكتاب باش تعرفوا كيفاش كان عندهم ايد في الجريمه هذيا. علاش اون فيت هما اصلا قتلوا اليكسيس؟ اليكسيس هو سيتي لور بروفيسور وي اي اوسي لامون دو فانكا. فانكا هذيا قرات معاهم وتوماس كان يحبها. une majorité من الاحداث زاده تدور على فانكا في حد ذاتها كان فينومين. فما برشا احداث باش يصيروا، برشا شخصيات باش تدخل في الحكايه، برشا حاسيلو تبدا تقرا ماذا بيك تركز بالبيع على خاطر فريمون الاحداث ياسر متشابكه في بعضها وكي تضيع على الفتره تنجم تضيع على الاخر. يقول الكتاب باش يشدك كالعاده كيما بيسو كيما عودنا من اول صفحتين باش يشدك الكتاب على الاخر. دونك جو ريكوموند سورتو للعباد اللي يحبوا القصص البوليسيه واللي يحبوا لي زيستوار غير، على خاطر حاجه تنجم تكون كورونت على الاخر سورتو يعني في لي بي اللي هما عايشين فيهم. اون بلوس كيما العاده كيما عودنا ميسو الكلام ياسر ساهل والفلويديتي معناتها في الاحداث ياسر موجوده. الواحد ما يفدش وديما يحب يعرف شنو باش يصير.
الكتاب الثالث إلي لوي دو مارك لوفي. إلي لوي ديجا حكيت عليه في الفيديو الثاني وقلت لكم ديكو باش نقراه باش نجي نحكي لكم عليه على خاطر هو يتذكروا فيه لي بيرسوناج نتاع اي سي سيتي فري و فو ريفوار اللي ديجا حكيت لكم عليهم دون لو موا دو فيفريي. دونك إلي لوي يحكي على بول اللي هو لامي دو لورين اي اثر اللي هما لي بيرسوناج برينسيبال نتاع اي سي سيتي فري و فو ريفوار. العباد اللي يقراو ديجا الكتب الاخرين يعرفوا لي بول سي ان اركيتكت كيما اثر واللي هو il a vécu une histoire d'amour فبالتالي سا كوبين سايبته كي هو كاين على الاخر يستحق لها. دونك في إلي لوي باش نشوفوا بول كيفاش il a changé de carrière اكتشف اللي هو سي ان بو écrivain ينجم يكتب كتب بالباهي. دونك il a déménagé à Paris وبدا الكارير نتاعو en tant qu'un écrivain. من بعد بول باش يتعرف على ميا سي اون اكتريس من لندن هي زادا جات لباريس خاطر هربه من الكارير نتاعها تحب ال سو ديتون ان بو وزادا هربه من سون ماري. بول وميا تقابلوا كوم باغازار ومش كوم باغازار الزوز. كيفاش هذا هو اللي نحبكم تكتشفوه في كي تقراو الكتاب ما نحبش نحرق لكم الاحداث. دونك اترافير بول وميا باش نشوفوا بليزيور اسبي ماهيش ريلاسيون بين معناتها ان اوم اون فام هكا هو اللي كانوا دي زامي وبعديك ولاو دي امورو لا على خاطر il faut lire entre les lignes. اول حاجه نشوفوا لو فري اسبي دو لاميتي وهو اترافير لا ريلاسيون دو بول ارثر اي لورين. شوفوا فريمون كيفاش العباد يساكريفيس على خاطر لاميتي نتاعهم كيفاش لازمنا نكونوا فريمون سي كوا فريمون لا نوسيون دو لاميتي. الحاجه الثانيه هو لاسبي لامور كيفاش فريمون اون دوا اتر دون اون ريلاسيون اموروز وهذا باش نشوفوها اترافير ميا اي سون ماري وفي الاخر اترافير بول اي ميا. حاجه واحده اخرى باش نشوفوها هو لاسبي دو فولونتي وسي اون فو اون بو وكيما نقولوا احنا واحد ما لازم يوصل للي يحب عليه مهما كان الثمن. وهذا باش نشوفوها اترافير بول وسا ترادكتريس كوريان كيما قلنا بول سي ان اكريفان ويل ايتي تري سيليبر والكتب نتاعو كانوا يترجموا لبرشا لغات ومنهم اللغه الكوريه. باش نشوفوا كيفاش اترافير بول كيما قلت لكم وسا ترادكتريس ظهرت حكايه سي اون فو اون بو الواحد لازم يوصل للي يحب عليه مهما كان الثمن. دونك كالعاده لو في سافر بينا في plusieurs mondes. كيما قلت لكم il faut vraiment lire entre les lignes باش تنجم تفهم الميساج en fait اللي يحب يعديه مش ان سامبل رومان اللي تقرا فيها حكايه عباد كانوا صحاب وبعديك ولاو يحبوا بعضهم. كيما كل رومان دو لو في انا جو ريكوموند على الاخر سورتو لو ستيل ديكريتور ولا فرونسي سامبل كيف ما ميسو. دونك انا ننصح بيه برشا. وصلنا لاخر فيديو ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. الفيديو هذا يحكي لكم فيه على مي ليكتور دو دوزيام تريمستر دو لاني 2019. نرجع لكم ان شاء الله في لو موا دو اوت باش نحكي لكم على كتاب جديد. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو. نستنى كالعاده كومنتيراتكم فيهم لي ريمارك نتاعهم فيهم لي سوجيسيون نتاعكم. وتوا حاب نقول لكم تشاو تشاو.